مرحبا لكل لبناني خايف من بكرة، بقول له حقك، بس اسمعني شوي. لبنان كنز كبير، وكنز لبنان هو هالشباب الواعد. كنز لبنان هو الأرض وتاريخها. كنز لبنان هو مناخه وطبيعته. كنز لبنان هو موقعه ومركزه. كنز لبنان هو نفطه وغازه. كنز لبنان هو فنه وتراثه وانتشاره. كنز لبنان هو أرزه وسهوله وجباله وبحره وديانه. كنز لبنان هو بعلبك وجبيل، صور وصيدا وعنجر، مشغرة وطرابلس وبيروت وجوني وبيت الدين وبعقلين وجزين ودير القمر، رشيا وبحمدون، النوبين والناقورة وظهور الشوير، نبع الصفا ومغارة جعيتا وحريصة ونبع العسل والعاصي والليطاني ونبع البردوني. كنز لبنان هو الرحابني وفيروز ووديع وصباح وملحم ونصري وأنطوان كرباج وشوشو. كنز لبنان هو جبران ونعيمي وسعيد عقل وأنطون سعادة وميشيل جحا، أمين الريحاني ومي زيادة وكمال جنبلاط والبطرك الحويك، جورجينا رزق، أمين معلوف، حسن كامل الصباح، مارون عبود ومكسيم شعيا وإلي صعب، يوسف بيك كرم والمير مجيد إرسلان. كنز لبنان هو المهاجرين المنتشرين اللي غزوا الدنيا بذكاهم وطبعوا اسمه بحروف من ذهب وصاروا رؤساء بلدان وأهم الأطباء والمهندسين والمحامين والمبدعين والمخترعين. كنز لبنان مش انتو يا تجار الهيكل ويا مصاصي الدم يا فاسدين يا مجرمين. كنوز لبنان باقية وخالدة ومن عمر الدهر، وانتو إلى مزابل التاريخ. كنوز لبنان ما بتموت، وانتو إلى زوال مهما عشتوا ونسيتوا وتناسيتوا هالحقيقة. لبنان رح يرجع، وأكيد بلاكن وبلا بلاكن مهما حاولتوا قتله. لبنان رح يرجع بجيله الجديد الحر. المهم انه يتعلم من أخطاء وارتكابات وإجرام أكترية سياسيون وركوعا للغريب. لبنان نجمة الشرق وقلب الكون رح يرجع ينبض ويضوي الدنيا ويحتل الصدارة. لبنان وقف الله وأرض القديسين ومعجزة قانا ومطرح ما دعس ومشي يسوع المسيح. ولو عملتوا الدولار ب100,000 ما رح يموت، ورح ينتفض من جديد وتطمركن ترابه لتصيروا عبرة لكل خاين للأمانة. هيدا أنا يوسف حداد، يوسف شاهين الحداد، وهيك بشوف لبنان، وأنا أكيد هيدي الحقيقة اللي ما حدا رح يقدر يغيرها.